بهالفيديو رح نحكي كيف رح ناخذ لقطات سينمائية احترافية بالموبايل. خلوكم معنا راجعين. يسعد اوقاتكم، معكم فادي من استوديو فيجن. قبل ما نبدا موضوع حلقة اليوم رح نشوف مع بعض شوية لقطات انا صورتها، بعدين رح نتعلم سوا كيف رح نعمل نفس هاللقطات من كاميرا الموبايل، وخبركم كل شيء اول باول. ويلا نبلش. قبل ما اعمل هالفيديو جربت كتير تصوير كاميرا الموبايل مع كاميرات الدي اس ال ار مثل اللي عم بصور فيها هلا، لحتى اخذ نفس النتائج او تكون متشابهه. الموضوع ما كان سهل بنوب حتى اقدر اخذ نتائج احترافيه باستخدام كاميرا الموبايل الاساسيه او الجوال، ومع التطبيق الرئيسي للكاميرا بدون استخدام اي تطبيق تاني خارجي. في شويه نقاط رئيسيه لازم الواحد يعرفها حتى يوصل لنتائج احترافيه بتصوير الفيديو، وهلا رح نحكي عن هالنقاط اللي رح تساعدكم لتوصلوا لهالنتائج. اول نقطه، استخدام تطبيق كاميرا يدوي. هذا شيء مهم لأنه كاميرا الموبايل الأساسية مصممة لتصور بإعدادات أوتوماتيكية مثل أوتو إكسبوجر أو التعريض الأوتوماتيكي، أوتو وايت بالانس توازن اللون الأبيض الأوتوماتيكي، أوتو فوكس التركيز الأوتوماتيكي، وعندنا تثبيت الحركة الأوتوماتيكي كمان. فهالإعدادات كتير مهمة لحتى ناخذ فيديو احترافي مقارنة مع أي فيديو هواة أو فيديو منزلي تاني. البرنامج اللي بيستخدمه اسمه فيلميك برو. هالبرنامج مو مجاني بس سعره مقبول مقارنة مع النتائج اللي شفناها سوا بأول الفيديو. بنصح فيه لكل واحد حابب يبدأ بموضوع تصوير الفيديو بس ما عنده إمكانية لا يقدر يشتري كاميرا احترافية بسعر $1000، ففيكم تاخذوا نتائج حلوة باستخدام كاميرا الموبايل الموجود معكم. البرنامج موجود لبيئتي الاي او اس والاندرويد، لكل حدا مهتم بموضوع تصوير الفيديو روابط للبرامج موجودة تحت بصندوق الوصف. وهالبرنامج قد ما كان احترافي ما راح يغنينا ابدا عن استخدام كاميرات الدي اس ال ار او اي كاميرا احترافية تانية، بس بيضل مبدئيا حل افضل من استخدام تطبيق الكاميرا الاساسي الموجود على الجوال او الموبايل نفسه. وبس تنزلوا البرنامج رح تعدلوا جواته بشوية خيارات لحتى توصلوا لأفضل نتائج ممكنة، وهذا بياخذنا للنقطة رقم 2. النقطة الثانية، تغيير البيت ريت، وهذا بيعني قد ايه رح يكون ضغط الفيديو تبعنا، وهل هالشيء رح يأثر على جودة الفيديو أو لا. كمثال أنا بستخدم السامسونج S7 Edge، تطبيق الكاميرا الرئيسي الموجود على الموبايل نفسه رح يعطيني فيديو 4K بترميز 50 ميجا بتس بير سكند. أما عن طريق البرنامج فينا نغيره لفيديو 4K كمان بس عن طريق ترميز 100 ميجا بتس بير سكند، وهذا يعني فيديو 4K أدق وأصفى. بالمختصر كل ما كان البت ريت أعلى كل ما كانت جودة الفيديو أكبر. النقطة الثالثة، تغيير معدل الإطارات أو الفريم ريت. لحتى تاخذوا ستايل التصوير السينمائي مثل اللي بنشوفه بأفلام هوليوود لازم تتأكدوا أن معدل الإطارات على 24 فريم بير سكند أو 24 إطار بالثانية، وهيك تاخذوا حركة مشابهة للحركة اللي بنشوفها بأفلام السينما الأجنبية. النقطة الرابعة، تغيير نمط الصوت.
إذا كنتوا حابين تاخدوا فيديو مع صوت احترافي فيكم توصلوا لهالنتائج عن طريق توصيل ميكروفون خارجي، وبعدين بنفعل خيار الاكسترنال مايكروفون ونتأكد انه نرفع السامبل ريت ل 48 كي هرتز او كيلو هرتز، وهيك ناخذ افضل دقة ممكنة للصوت. اما اذا كان موضوع الصوت ما بيهمكم اثناء تسجيل الفيديو ففيكم تخلوه على الانترنال مايكروفون او المايك الداخلي، وبعدين بوقت المونتاج فيكم تغيروه للموسيقى او الصوت الخارجي يلي كنتوا مجهزينه. النقطة الخامسة، الغاء الخيارات الاوتوماتيكية. بالزاوية اليسار تحت رح نلاقي 3 رموز، اول رمز فيهم هو التحكم بتوازن اللون الابيض او الاضاءة اللي عم نصور فيها الفيديو. الخيار اللي بعده رح نقدر فيه نتحكم بتركيز الفيديو وبتعريض الصورة. الخيار اللي بعده الثالث واللي ما رح نشتغل فيه كتير اليوم، رح يكون في ادوات تساعدنا لناخذ التركيز والتعريض بافضل نتائج ممكنة. بشكل عادي على الشاشة بنشوف مربع ودائرة، الدائرة بترمز للتعريض والمربع بيرمز للفوكس. اذا حركنا الدائرة على الشاشة ففينا نتحكم بمستوى تعريض الصورة، بس نشوف المستوى صار تمام فينا نرجع نكبس على الدائرة مرة تانية فبيقفل بصير لونه أحمر، وهيك ما عاد يتغير مستوى الإضاءة بالصورة كلها. وهذا الشيء بيميز هالبرنامج عن تطبيق الكاميرا الأساسي اللي كيف ما غيرناها رح تتغير إضاءة المشهد كلياته. ونفس الشيء رح نعمله مع مربع التركيز، رح نحرك على الأوبجكت أو الموضوع اللي حابين يكون التركيز عليه طول الفيديو، وبس نشوف الشيء صار تمام نعمل ضغط على المربع حتى يصير لونه أحمر مثل ما صار مع التعريض، وهيك بيكون قفل التركيز على الأوبجكت. طول الفيديو رح يكون التركيز عليه وما رح يتغير الفوكس بين أو التركيز بين الخلفية وبين الموضوع مثل ما بيصير بتطبيق الكاميرا الرئيسي. وعن طريق الرمز الأول الموجود بالزاوية فينا نغير توازن اللون الأبيض أو الوايت بالانس لحتى نضبط المشهد على الإضاءة الموجودة الحقيقية حتى ناخذ نفس اللون الطبيعي اللي عم نقدر نشوفه بعيننا. إذا ضغطنا على المربع أو الدائرة اللي موجودين على الشاشة ضغطة طويلة رح يطلع لنا معلومات أكثر للتحكم بسرعة الغارق أو الشتر سبيد والاي اس او أو حساسية المستشعر نفسه تبع الكاميرا للضوء الواطي أو اللو لايت، وحتى الفوكس لنقدر نتحكم بمنطقة التركيز أكثر. لازم تعرفوا التعامل مع الإعدادات اليدوية بشكل منيح لأنه هي أمور مهمة بالتصوير. ما رح نحكي عنها موضوع الحلقة اليوم، وإن شاء الله بالمستقبل القريب نعمل عنها فيديوهات تغطيها أكثر وأكثر. النقطة السادسة، استخدام مانع اهتزاز. في كتير أدوات من شركات مختلفة لتثبيت الصورة أو التثبيت الاهتزازي اللي عم بيصير أثناء الفيديو. أشهر الشركات هي الدي جي آي وأداتها الدي جي آي أوزمو موبايل. تقدروا بهالأداة تاخذوا فيديو احترافي ناعم بدون أي اهتزاز، وتأكدوا لما تستخدموا أي أداة منع اهتزاز أنه تطفوا خيار منع الاهتزاز الموجود جوات البرنامج، لأنه البرنامج رح يعمل منع اهتزاز والأداة هي نفسها مخصصة لمنع الاهتزاز، فرح يفوتوا ببعض الاثنين ويعطوكم نتائج مجنونة. النقطة السابعة، نقل التركيز بين نقطتين. إذا ضغطنا على المربع الخاص بمنطقة التركيز الموجود على الشاشة ضغطة طويلة مثل ما حكينا قبل شوي رح تطلع لنا المعلومات الخاصة بالتحكم بمنطقة التركيز. على هالمعلومات رح نلاقي خطين صغار هن الخط النقطة الأولى وخط النقطة الثانية، والخط الموجود بيناتهم هو بدلنا على أنه التركيز هو موجود هلأ هون على هالمنطقة اللي عم نشوفها قدامنا. إذا حركنا الخط للنقطة الموجودة على التركيز أو اللي بدنا إياها يكون التركيز عليها هيك بيكون صار النقطة عنا هي نقطة واحد. وإذا غيرنا للنقطة الثانية كمان قربنا الخط بالكبس عليه للنقطة الأساسية فرح تكون هي نقطة 2، ورح يصير بيناتهم مؤشر أو سهم فينا ننتقل بين نقطة 1 والنقطة 2 بكل نعومة وسلاسة. النقطة الثامنة، المونتاج. ما رح نفوت بهالنقاط اليوم كتير لأنه مو موضوع حلقتنا، بس بقول لكم إنه المونتاج ولا الصوت ولا الإضاءة أو تصحيح الألوان وتعديل الألوان كلها أمور مهمة بنقل الفيديو تبعكم لمستوى احترافي تاني، وهالأمور بتتطور معكم مع الزمن والممارسة شوي شوي. وهي كانت خطواتي لتصوير فيديو احترافي بدون أي شيء بس بالموبايل موجود معي. بهالخطوات إذا عملتوها صح رح توصلوا لنتائج حلوة واحترافية مثل اللي شفناها سوا. إذا عجبكم هالفيديو عملوا له لايك، اشتراك بالقناة، إذا مشتركين فعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل جديد منا أول بأول، وأكيد اكتبوا لنا آراءكم بقسم التعليقات تحت. شو رأيكم موضوع حلقة اليوم؟ ودعمكم لحتى نكبر ونكمل ونعمل فيديوهات أكتر بالمستقبل. كنت معكم أنا فادي من استوديو فيجن. سلام.